عايز طيورك تبيض بسرعة، عايز طيورك تبقى نشيطة دايما وبعيدة تماما عن الأمراض، هتقدم لهم العيدان ديت لمدة يوم واحد في الأسبوع. العيدان دي مليئة بالفيتامينات، ما عندك فيتامين A و B و C و D، وعندك المغنيسيوم والبوتاسيوم والكالسيوم، ناهيك ان هي بترفع المناعة بتاعة الطيور. كل ده موجود في العيدان بتاعة السبانخ. ممكن تقدم الأوراق بتاعتها أو ممكن تقدم الساق بتاعها، الاتنين بيعتبروا واحد، لكن في النهاية لازم نقدمهم مرة واحدة.